السلام عليكم. شكرا أستاذ على هذا التفسير الواضح وهذا التفسير الجيد. أنا عندي واحد السؤال حول واحد بعض المرات كنلقاو واحد les produits كنلقاو فيهم les doses كيعطونا par hectare، وكاين شي produits كنلقاهم les doses كيعطيونا par hectolitre. بغيت نعرف كيفاش نتعاملوا مع هاد les doses بحال هكا. السلام عليكم سي تهامي، مرحبا، avec plaisir. Donc بالنسبة للسؤال ديالك سي تهامي، هنا كنديروا العلاقة الثلاثيه. دابا كنعرفوا حنا باللي 1 hectolitre هو 100 لتر، صافي. اذا حنا كنعرفوا باللي في الهكتار كتكفينا 200 لتر، اذا غادي يكفينا، فهمتي، غادي يكفينا 2 لتر ديال le produit، d'accord؟ 2 لتر ديال le produit. بحال دابا نعطيك مثال، اذا قال لك باللي كل 1 لتر كنخلطوه في 1 hectolitre، اذا انت شحال خاصنا من hectolitre؟ خاصنا جوج، اذا بالتالي غيخصونا 2 لتر ديال le produit. اذا قالوا لنا باللي خاصنا نستعملوا جوج 2 litres par hectolitre، donc dans ce cas-là غادي خاصنا 4 ديال les litres باش نقدروا نكوفريو الهكتار كامل. هذا هو الجواب على la question ديالك سي.